السلام عليكم. في هاد لا فيديو غادي نهضر ان شاء الله على لا نيميغاسيون او ميليو ليكيد. دونك ديجا هضرت لكم على نيميغاسيون او ميليو سوليد وحاولت نفهم مزيان ديك لا ديليسيون. المهم غادي نعاود لها كوم رابيل هنايا. دونك غادي يكون داكشي اون بغيف في لا ديليسيون. دونك كيف ما قلت لكم غناخدو ليشونتيون اللي بغينا نديرو له لا نيميراسيون. دونك بغينا نعرفو شحال الميكرو اورغانيزم ولا شحال ميكولوني ولا شحال ميكرو اورغانيزم عندنا في هاد ليشونتيون. دونك غناخدو منو نديرولو كيف ما درنا. المهم ان ايشونتيون سوليسيون مير، من بعد ناخدو 1 مليلتر منو ونديروها في لو بروميير تيب. من بعد هاد لو تيب عاوتاني ناخدو منو 1 مليلتر عاوتاني و انسي دو سويت وحنا غاديين. دونك هنا لا ديليسيون 10 أس ناقص واحد، هنا 10 أس ناقص جوج، هنا 10 أس ناقص تلاتة. حيت كيف ما قلت لكم بلي كناخدو هاد لو فوليوم ونقسمو على لو فوليوم فينال اللي عندنا، حيت هنا انا داني بليس 9 مليلتر نتاع لو ديليون. دونك فوليوم تاع سوليسيون مير على لا سوليسيون في. هادي هي لا ديليسيون. فاكتور ديليسيون هو العكس. دونك هنا فوا 10 تنديرو 10 على واحد، هنا فوا 100، هنا فوا 1000 وحنا غاديين. من بعد لا ديليسيون كتجي ليطاب ديال لونسومونسمون. هنا افترضنا بلي دينا فوليوم لونسومونسمون 0.1 مليلتر. نقدروا ناخدو كتر، المهم على حساب لي دوني اللي عندك. المهم دينا 0.1 مليلتر ودرناه في هاد لي تيب، هاد لي 3 تيب. دابا في هاد لانيميغاسيون ميليو ليكيد نقدروا نلقاو لو تيست ديال 2 تيب، ديال 5 تيب، ديال 3 تيب على حساب. دونك انا درت لكم هنا ديال 3 تيب، لو ميم برينسيپ. دونك هاد لي 3 تيب غنشوفو من بعد لانكوباسيون، من بعد انه كيخرجوا لنا لي تروبل، كيخرجوا لنا سيغتان تروبل. باغ اكزومبل هاد لي 3 تيب في هاد لا ديليسيون ديال 10 اس ناقص واحد عندنا 3، عندنا كاع لي تيب خرجوا فيهم تروبل. هاد تروبل 1 2 3. دونك لا ميم شوز بالنسبه ل 10 اس ناقص جوج. 10 اس ناقص 3 نقولوا بلي خرج لنا غير 2 تروبل وحنا غاديين وحده موا. دونك ما خرجش فيها واحد تيب، ما خرجش فيه، حيت شحال ما ديلييت شحال ما كينقصوا دوك لي ميكرو اورغانيزم ما كيخرجولناش بزاف. دونك من بعد اون فاري كابيتول واحد لو طابلو بحال هكا. دونك يكون عندنا هاد لو طابلو فيه لو تيب اللي عندنا. دونك هادو تولي تكتبهم هنايا دونك هكا. وعندنا لي ديليسيون تقدر تلقى 10 لا بويسونس موان 1 ولا عندك موان 1. باغ اكزومبل هنا موان 2 موان 3 موان 4. دونك وغادي تمشي دير غروبمون ريزولطا، غادي تشوف لي ريزولطا. شنو قلنا على لو تيب؟ هاد لي تيب. دونك عندنا 3 تروبل، دونك 3 بليس. دونك غتجي هنا تكتب بليس بليس بليس. فلا ديليسيون ديال 10 لا بويسونس موان 2 لا ميم شوز، خرجوا لنا 3 تروبل. هنايا خرجوا لنا غير 2 تروبل. ونفترضوا باغ اكزومبل ما كملتش انا هنا، دونك في 10 لا بويسونس موان 4 خرجت لنا غير تروبل ومن بعد 0 تروبل وحنا غاديين. من بعد غادي نجيو نكتبو هنايا لي ريزولطا ديالنا. دونك هنا عندنا 3 ياك، هنا عندنا 3، هنا عندنا 2 تروبل وهنا اون سول تروبل. دونك شنو غادي نختارو؟ كيقولنا في لا ريغل بلي ناخدو لو ماكسيموم تيب كي كونتيان لي تروبل. لو تيب كي كونتيان لو ماكسيموم دي تروبل ولكن عنده اون فورت ديليسيون. دابا في هاد الحاله عندنا هذا عنده 3 تروبل وهذا عنده 3 تروبل. دونك عندهم بحال بحال الماكسيموم تاع لي تروبل في هاد لي 3 تيب. ولكن اللي عنده اون فورت ديليسيون، دونك اللي عنده اون فورت ديليسيون ماشي هذا، ماشي 10 اس ناقص واحد، دونك 10 اس ناقص جوج. صافي ناخدو هذا وناخدو لي شيفر كي لو سوي، لي دو شيفر كي لو سوي. دونك 321 هي اللي ناخدوها كامله. ونمشيو هاد 321 هو داك لو نومبر اللي غنمشيو نقلبو عليه في لا طابل دو ماك كرادي. دونك لا طابل دو ماك كرادي عندنا 3 تيب دو ديليسيون. دونك كاين 2 تيب وكاين 3 تيب كما قلت لكم وكاين 5 تيب. دونك حنا اون سانتيريس بور 3 تيب دو ديليسيون. نقلبوا على 321. دونك ها هي 321 عندها 15 في لو نومبر دو سيلول. دونك غادي نجيو ونكتبوا القاعده ديالنا باش ديتيرمينيو لو نومبر
distillé par millilitre. Donc on dirait le nom le plus probable est 15. Alors le volume de l'ensemencement fois la dilution. Il y a 15 sur 0,1 fois 10 à la puissance moins 2. On dirait la dilution ديال هاد 3 هادي. Donc ديال هادي. صافي. ونخرجوا la concentration ديالنا. Donc هادي c'est une numération au milieu liquide حيت علاش دونك سوليد قلنا كنديرو اونسومونسمون في دي بواط دو بيتري سوليد يكون فيهم الجيلوز ولا لاكار والليكيد ما فيهاش الجيلوز ولا لاكار دونك باش تردوا البال ملي يعطيك لو تيب دو نيميراسيون والله يوفقكم.